بانني تبارك الرحمن تتصلي الفجر، تتصلي. انا تنصلي بالناس بعض الخطرات، انا تنأمن الناس في المساجد. انت واحد انت ولا عاد ولا عندك؟ لا لا لا، من الصغر ديالي باغي الامنية ديالي نتزوج بكاثوليكيه ملي كانت عندي انا 10 سنين. ولكن اخويا هاد المسلمات غنعيش معاهم في الفقر وفي الضنك وفي التعاسة. انت مسلم؟ انا مسلم. يعني كاين المسلمات، كاين المسلمات راه غتكون مسلمة وما صالحاش يا اخي. هي تقديس المسيح عيسى بن مريم كتابيه. انا الطلب ديالي هو نتزوج بشي كاثوليكيه. الكاثوليكية هو هي الديانة، هي النصرانية، هي يعني انت مقتنع بهذا الكلام ديال بانك تتقلب على زوجه صالحه؟ من مدينة الدار البيضاء، عيشوا نهار تسمعوا اخبار. مرحبا بك اخويا. واخا تكون هي يهودية قلتي، غير تكون صالحه بحال الصالحة راه غتكون مسلمة وما صالحاش يا اخي. لا كاين المسلمات الصالحات، كاين المسلمات الصالحات الطاهرات. ولكن انت بالضبط علاش اختاريتي باش تطلع هذا الشاب هذا؟ يعني جا باش يطلع عبر موقع معكم ويطلب واحد الطلب ديال بغى يتزوج. اشنو كتابيه؟ انا الطلب ديالي هو نتزوج بشي كاثوليكيه تكون صالحه، نصرانية، تكون نصرانية من بلاد ايطاليا. ايطاليا باغي نصرانية كاثوليكيه. تكون الديانة ديالها ماشي. لا لا، انا باغيها تكون كاثوليكيه وتبقى على الكاثوليكيه ديالها. اش تعني الكاثوليك؟ قديس لمريم البتول. شوف دابا انت مسلم؟ انا مسلم. يعني كاين المسلمات، كاين المسلمات، ولكن اخويا هاد المسلمات غنعيش معاهم في الفقر وفي الضنك وفي التعاسة. انت جيتي باش تطلع عبر موقع معكم، يعني ما خصنيش نرفض لك الطلب ديالك. ما ترفضش الطلب. بغيتي دير انت بغيتي دير نصرانية. انا تنطلب. كان عندك هذا الحلم؟ انا الحلم ديالي من الطفولة ديالي ان نتزوج بشي كاثوليكيه. يقول لك داركم والو؟ لا، حتى هي مسكينه باش نتزوج بكاثوليكيه مسكينه. الحلم ديال الام، الامنية ديالي الام ديال الام ديالي مسكينه هي انا نتزوج بشي كاثوليكيه نصرانية. تكون نصرانية. واخا وما تحاولش زعما الا سهل عليك سيدي ربي بهذه النصرانية، يعني بزاف ديال الناس دخلهم الاسلام. ندير الخير ونساعد الضعفاء والمساكين. لا هاد الزوجة اللي قلتي انت وربما الا كانت نصرانية عندها واحد الديانة راه بحال والو تدخلها الدين الاسلام. الا اقتنع، حيت هما على علم، الا اقتنعوا على علم وبغاو يعتنقوا الاسلام لا اكراه في الدين. قلتي لي انت حافظ القران؟ انا من حفاظ كتاب الله برواية الامام ورش. يعني حافظ القران الحمد لله بالتفسير ديالو. واخا هذا الحلم ديالك انت اللي بغيتي تشاركوا عبر موقع معكم، يعني انت جيتي بغيتي توصل الصوت ديالك، ما يمكنش ليا نرفض. انت خويا يونس الله يطول عمرك اخويا، انا خو جميع الناس اللي بغاو يوصلوا الشعب اخويا يونس الله يطول عمرك. واش هذا الشيء هذا كان عندكم شحال هادي ولا عاد ولا عندك؟ لا لا لا، من الصغر ديالي باغي الامنية ديالي نتزوج بكاثوليكيه ملي كانت عندي انا 10 سنين. يا نصرانية، يا نصرانية كاثوليكيه. الامنية ديالي من كانت عندي كنت نتفرج في افلام western ونتفرج في المسلسلات الاوروبية والمكسيكيه. كانت الامنية ديالي هي كنت نشوف الراهب ديال الكنيسة، وكانوا يمشيو الناس يبكوا على الراهب ديال الكنيسة. انت قلتي لي بانني تبارك الرحمن تتصلي الفجر، تتصلي. انا تنصلي بالناس بعض الخطرات، انا تنأمن الناس في المساجد. انت واحد الانسان نازي، واحد الانسان. انا تنعصى الله، لا اسمع، احنا كاع تنعصاو الله، ولكن خير الخطاؤون التوابون. فهمتيني؟ حنا ماشي ملائكة، حنا ماشي ملائكة نقول لك ما تنديروش الذنوب والمعاصي، حنا ماشي انبياء ولا رسل، حنا ناس عاديين. انا الامنية ديالي نتزوج بكاثوليكيه نصرانية وتبقى على الديانة ديالها، وبغات تسلم مرحبا، لا اكراه في الدين. يعني انت تحاول معاها تتسلم؟ ما نحاولش معاها، انا نخليها على راحتها، انا نخلي لها الشخصية الدينية، حرية الدينية، لان الله عز وجل قال لك واحل لكم محصنات من اهل الكتاب غير مسافحات ولا متخذات اخدان. شحال في عمرك؟ انا في عمري 31 عام. تبارك الرحمن. يعني انت عندك 31 سنة، قلتي لي تنوض الفجر تنقرا القران. وسيناريست وكاتب وروائي، تنساعد les scénaristes. يعني تنساعد تنساعد الكتاب والروائيين. اشنو تتكتب؟ مسلسلات ومسرحيات مغربية. مسلسلات ومسرحيه مغربية. واخا وافلام تلفزيونية. افلام تلفزيونية. شي مرة شي مسلسل؟ كنا ساعدنا واحد السيناريست ديال، كان واحد السلسلة دازت في رمضان مولا نوبه، راه كنمثل فيها رشيد الوالي. واش انت اللي كتبتيها؟ انا اللي كتبتها وعطيتها. انا متاكد. راه تحمل المسؤولية. نتحمل المسؤولية. انا راه رشيد الوالي تيعرفني وسامي اقريو تيعرفوني، ولكن في سبيل الله خلي داك الشيء. ديسع عواشر سميتي. لا ما كتبوش سميتي، انا عطيتهم هذاك الشيء وما كتبوه، تبناه سيناريست اخر، فهمتيني؟ حيت انا ما تكتبوش سميتي، انا تنعطي les scénaristes، انا تنبيع les scénaristes. تكتب وتكتب. وتنبيع les scénaristes. تحمل المسؤولية. نتحمل هذا الشيء هذا. واخا. انا تنعقل على باهيه السوسي الله يرحمها، انا فاش كانت تجي عند مدير دار الشباب درب غلاف ما يشرب باهيه السوسي. واخا كنت انت تدير دار الشباب. انا راه باهيه السوسي سيناريست، او سيناريست مغربية كتجي عندنا دار الشباب وتعاوني وتوريني. واخا شي طلبك الاخير شنو بغيت توصلوا؟ الطلب الاخير ديالي الله ينصر سيدنا محمد السادس على من عاداه. الطلب الاخير هو بغيت الطلب الاخير هو باغي نتزوج.